هاي السلام. الناس كيسولوني على هذا الموضوع ديال الزلزال. انا ما لا كنت انا غنعمل شي حاجة انا ما غنقولهاش وما غنبينهاش. هذه اول حاجة، كيبقى داكشي بيني وبين راسي، بين قبي بالعربية. حاجة اخرى، من غير انه المواطن يساعد، انا مشكلة دابا وليت عرفتي الشفاره كيعملها ولا الطيطاي. من غير انه المواطن يساعد، خاص اول حاجة الدولة تكون موفره الفلوس لهاد الكوارث الطبيعية اللي كتوقع. راه الدولة خص تكون موفره هادشي هذا من شحال هادي، ما تسنانيش تنجي انا ولا تجي انت باش نتعاون انا مع الناس اللي وقع لهم الزلزال، ديك الدوار او جوج دوار او ما عرفتش الدوار بحد ذاته يمكن السكان ديالو ما يكونش اكثر من 100 ديال الناس. هذا دوار واحد، انا ما عرفتش شحال ديال الدوار ضربوا داكشي، وانما كيبقاو يديروا لنا اعداد وكذا، ما بحال ما كانت كورونا كيبقاو يقولوا لك الاعداد وهذه باش انا كنظن كاين اللي كيعمل اعداد باش يجمع التبرعات، وكاين كل واحد شنو كيقول. المهم انا ماشي سوقي، انا نهضر نفترضوا داك العدد بصح وديك الناس OK، وديك الكوارث وداك الشيء كامل واخا OK. الدولة خصها تكون موفره واحد الصندوق ديال هاد الكوارث الطبيعية OK. عاد تقولوا لي ما يمكنش الدولة تكون وفراتو، حيت حنا كنعرفوا الدولة ديالنا تبارك الله امينين جدا على الامانة وكيحافظوا على الاشياء. غير الشفاره، كاين الشفار نخاه ياك، بلا ما نكذبوا ياك، ما نكونوش منافقين، الشفار نخاه واخا. وعاد كنجي ندخل غير نقلوب ونتقدى كنلقى دايرين الصندوق عاونوا المتضررين من الزلزال. كنمشي المارجان او شي، المهم بلا ما نذكر الاسواق، شلا اسواق كلشي داير هكا فين ما مشيت ناشرين عاونوا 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 عاونوا. اش غنعاونوا؟ ولو افترضنا هاد المواطنين ديالنا حنا المغاربة ما عندهمش الفلوس، حزقان ما عندهمش، اذا ما كانش عندهم الفلوس ملي غيعاونوا؟ يعني صافي هزهم الماء اخرين. وخص الدولة تكون مأمنه هاد الحاجات هادوما. حاجة اخرى، انا لا بغيت نساعد ما غنعطيش لك انت او نعطي لك انت، انا غنمشي عندك الناس او انا غنصيفط direct. الناس كيعملوا حسابات، الناس اللي كنعرفهم انا كيعاونوا الناس كيفتحوا حسابات، ماشي هنا في المغرب، في اوروبا. الحساب كيدخل غير ريال كيتماركا، العالم كيشوف شحال دخل ديال في داك الحساب، اي ريال دخل في الحساب كيتعرفوه الناس كاملة. وملي كيجمعوا داك المبلغ كيدوه للمسؤول، يعني ماشي المسؤول في الدولة، المسؤول على ديك الحالة اللي فيها هو. مثلا ديك الناس اللي اصابهم الزلزال كيمشيو كنوزعوا عليهم ديك الفلوس كلها، هما يمشيو يشريو في الديور ولا يمشيو يكريو ولا يمشيو يقولوا اللي عجبهم OK. بغيت نساعد انا غنصيفط للشخص المتضرر، للناس المتضررين. انا ما عطامش لواحد ما عارفش اصلا ضميره واش عايش ولا ميت، انا ما غنجيش نصيفطهم للدولة نقول هكا الدولة سيروا عطيوها. زائد هاد الاسواق الكبيرة اللي نتوما كتهتفوا عليها وكتشريو من عندهم، ديال من؟ ديال من هاد الاسواق هادي؟ علاش هاد الاسواق ما دارولكمش شي تخفيض؟ علاش الاسواق بحد ذاتهم اللي كاتبين باللي عاونوا، علاش هما براسهم ما يشدوش ديك السلعة اللي نتوما غتشروها بالفلوس باش تعطوها للمواطنين؟ راه حتى نتوما مواطنين، عطوها لكم ليكم نتوما تدوها لهم، ها؟ ولا علاش هما ما يدوهاش ليهم بلا ما تشروها نتوما تدوها؟ علاش هما ما تساعدوش؟ عرفتي شكون الرابح من هذا الزلزال هادي؟ هما هادوك، هما دوك التجار اصحاب الاسواق الكبيرة، هادوك هما اللي ربحوا من هاد القضية هادي فقط لا غير. كون كنتو شريتو من اسواق شعبية، كنتو شريتو من حوانيت عاديين OK، كنتو زعما عتعاونوا اللي مضرور من الزلزال واللي مضرور من الفقر واللي مضرور من بزاف ديال المشاكل المادية OK. لكن نتوما مشيتو عند الشفاره الشلاهبيه الكبار وشريتو منهم باش تعاونوا الفقراء، يعني ما درت والو في النهاية، ما درتو حتى حاجة. اللي كيبغي يعاون كيعرف كيفاش يعاون وكيف يعرف الطريقة اللي يعاون بها باش ما يظلمش شي حد. بغيتي تعاون سير تقدم الاسواق الشعبية ومن الحوانت اللي على قد الحال، الحوانت اللي فعلا محتاج نتوما المساعدة. ملي غتشري منهم نتوما كيعرف شحال ديال الرموكات، طنجه خرجوا منا شي جوج رموكات، وهذا الشيء اللي شفت انا، اما اللي ما شفتش ما نعرف. عاد المغرب كامل عرفتي راه تبني دولة، يكون كانوا شي هاد الناس عاونوا. وكتقول المغاربة ما عندهمش الفلوس، المغاربة راه عندهم الملاير، عندهم الكنوز ماشي غير الفلوس. على داكشي كيغليو عليكم، ما عرفتيش علاش. ودابا عرفتي على ملي بينتو هادشي هذا كامل عندكم، ودابا تشوفوا الحلب شحال غيولي يعمل. حيت بينتو لنا بلي نتوما عندكم الفلوس، دابا يغليو عليكم بصح الغلا بصح. دابا اللي غتبقاو تشوفوا، صدقوني نتوما ما كتفهموا والو في السياسة. نتوما عملي كتشوفوا الكاميرا كتبقاو تحلوا وتبقاو تبغيو تبينوا راسكم. حقا شوف شكون ما كانش التصوير وهذا الشيء ديال الانستغرام والفيسبوك وال social media بصفة. والله ما كان شي حد يعاون، غير اللي غيقدر يعاون هو اللي غيعاون فقط، غير اللي من قلبه. اما اغلب اللي يساعدوا دابا كلهم غير بغاو يبانوا في السوشيال ميديا، غير بغاو يبانوا على شوفوني كنعمل الخير فقط. اما لو ما كانش التصوير ما كان حتى شي حد غادي يتحرك. هادي راهي باينه، على عاد توقع الزلزال، ما عمرو وقع الزلزال، ولكن ملي ولا الموضوع فيه التصوير وقنوات ولاو الناس كلها باغا تبان. هادشي علاش انا الا كنت درت شي حاجة غنخليها بيني وبين راسي، ما غنقولهاش. OK، وكنقول وكنعرف كيفاش ندير الخير وكنعرف كيفاش نتصرف باش نساعد كلشي، ماشي نساعد فئة او فئة نهدمها. OK، ونساعد الشفار على انهم يقووا علينا اكثر ما هما قويين. انا شنو نقول لكم؟ رجعوا نفسكم مزيان وشوفوا الاخطاء اللي ارتكبتوها في هذا الوضع هذا. ارتكبتوا بزاف ديال الاخطاء وغتدفعوا الثمن ديالها غالي طبعا. اما الزلزال ممكن يوقع في اي لحظه، في اي مكان، في اي زمان، ماشي غير الزلزال، كاين بزاف ديال الكوارث ممكن توقع. فالدولة خصها تكون موجدة لهاد الاشياء هادي، ما تسناش الدعم من اي حاجه. وما نزيدكم عند شحال ديال الناس الدول الاخرين ساعدوا، دخلوا، صيفطوا الفلوس وكذا بالملايين. ودابا واش غيبانوا؟ واش غيبقاو نشد ديك الدوار؟ حتى مدرسه ما يبنوها لهمش الاخريه. اصلا ديك الدوار كان ضربه فيها الزلزال شحال هادي، ديك الدواور على هما كانوا مساكن عايشين، ما كانوش عايشين، فهمتي؟ خصكم تساعدوهم شحال هادي، ماشي تضرب فيهم الزلزال. المهم نتوما راك عارفين اخبار في راسكم، اي ريال كتصيفطوه لشي مؤسسة معينة فانتم كتضيعوا راسكم وكتضيعوا ديك الناس فقط. اللي بغى يدير الخير يديرو مباشرة مع المعني بالامر فقط، هادشي اللي كاين. والدولة خصها تعرف اي ريال كيدخل كمساعده لهاد الناس، ما نقدرش نقول خصها تديه لهم، حيت هذاك هو ضميرهم، وانتم عارفين الضمير ديال ديك، نتوما عارفين الضمير ديك الناس ميت. يعني ما نعرف اذا كانوا تبدلوا، الله اعلم، ولكن انا ما كنظنش وما كنتوقعش، حيت كون كانوا تبدلوا كون راه عندنا في الصندوق ديالنا ما يكفي المساعدة الدول الاخرى، ماشي غير مساعدة ديال راسنا فقط. وبما ان احنا ما عندناش صندوق خاوي كنشوفوا شكون يساعدنا، هذا دليل انه احنا ما عندناش، وانه اللي كيسيروا الدولة ما شلهبيه وشفاره وصافي. هادشي اللي نقدر نقول، حيت كون كانوا هاد الناس اللي كتسير هكا السرقة من الخزائن من هنا من لهنا، هذا كيسرق هذا، اي مساعدة غتجي من اي دولة كانت راه غتسرق، راه غيوصل مبلغ بسيط عندك الناس اللي وقع عليهم الزلزال، يوصل واحد المبلغ بسيط على المبلغ اللي صيفطوه الناس اللي كان مساعده، فهمتي؟ لهذا كنقول لكم اللي بغى يساعد يساعد en direct او يسكت، هادشي اللي كاين. وبالنسبة للغلا راه طبعا نتوما بينتو عندكم الفلوس، فشي طبيعي انهم يزيد لكم الاثمنه. اما المغاربة فش نقول عليهم؟ OK، بينوا حسن النيه، بينوا التضامن والتلاحم والمحبة ديال بعضياتهم وكيفاش كيتساعدوا مع بعضهم وكذا، OK. ولكن راه النص في داكشي اللي شفناه غير باغي يتصور، OK، وباغي يربح شوية ديال les j'aime وداكشي. اما لو كان داكشي vrai وحقيقي وكذا وهذه راه مزيانه مزيانه ان نشوف واحد الصورة جميلة جدا. المهم هما داروا اللي عليهم، ولكن انا رايي عطيته في الموضوع، عجبكم ما عجبكمش هذاك رايكم ما كيهمنيش، انا الراي وعطيته وقلته وهادشي اللي كاين. يلا bye bye.